اليوم غادي نعاود لكم على قصتي مع كأس العالم. معكم أحمد، صحفي ومهمتي نشر الأخبار. تابعوني باش تبقاو ديما على اطلاع بشنو واقع في العالم. تزاديت في 1994، نفس السنة اللي المغرب طلب فيها تنظيم كأس العالم لأول مرة. ما كتبش وكلتو خيرة فيها خيرة كيف ما تنقولوا. كبرنا وكبر معنا الحلم ديالنا حتى لواحد النهار الملك قال للعالم وقال لنا أن الحلم صبح حقيقة، وتنظيم كأس العالم 2030 غادي يكون عندنا في المغرب بشراكة مع اسبانيا والبرتغال. هاد النسخة اللي سبيسيال لأنها تتصادف مرور قرن 100 سنة على تنظيم أول كأس العالم. ما نكذبش عليكم، علاقتي بكرة ما كبيرش بزاف، ولكن هاد المونديال الاخر خلى كبير وصغير كلنا فرحنا، كلنا احتفلنا بالمنتخب المغربي، بكل واحد كانت عنده بصمه باش نوصلوا لهذا الشيء اللي وصلنا له اليوم. ولكن الفرحه هي اللي جايه وغادي تكون كبر في 2030 وقبل، لانه غادي نوريو للعالم وغادي نبينوا ليه ونأكدوا ليه ان المغرب بلد تعدد الاديان والثقافات، بلد الفنون والد الاكلات، بلد اقدم جامعه في العالم، والبلاد اللي لقاو فيها اقدم انسان عاقل، والبلاد اللي درت فيها اقدم عمليه جراحيه، البلد العلماء والباحثين. وغادي نبينوا للعالم انه كيف ما بينا ليه قبل انه المغرب بلد الكرم والعطاء. وحنا كمغاربه شنو غادي نستافدوا من غير اجواء الفرحه اللي مازال تتعاودش؟ البنيه التحتيه غادي تزيد تحسن، الاقتصاد غادي يتروج وغادي نحسوا به فعلا، السياحه غادي تنتعش، وغادي نذكروا العالم بالجمال وبالتاريخ ديال المغرب. الخوت هو هذا، يلا الواحد يمشي يفكر في شي مشروع اللي يخدم به في كأس العالم. في امان الله.